طبعا في منهم رحلوا من سنوات قريبة وفي منهم رحلوا من سنوات بعيدة، لكن ده ما يمنعش أبدا إن احنا بنفضل على طول فاكرينهم، وبيفضلوا كمان أكيد في ذاكرتنا من خلال كل الأعمال اللي قدموها لنا. النهاردة اخترنا إن احنا نتكلم عن فنانة رائعة قدمت العديد من الأعمال الدرامية، يمكن ادت كل عمرها للفن في المسرح وفي التلفزيون، وقدمت كمان أعمال قليلة في السينما. الفنانة القديرة إحسان القلعاوي، طبعا هي رحلت تقريبا من 6 سنوات وتركت العديد من الأعمال الدرامية الرائعة. النهاردة مشرفينا بناتها وكمان أصدقاء للعائلة. اسمحوا لي أن أنا أرحب بالدكتورة ميسة أبو يوسف، عميدة كلية الإنسانيات بنيو جيرسي. وطبعا حضرتك الابنة الصغرى صح؟ أنا الوسطى. أنت الوسطى، أوكي. وكمان دكتورة إيناس أبو يوسف، أستاذ في كلية الإعلام. مساء الخير يا دكتورة وأهلا بحضرتك. والكاتب الصحفي عمر عبد الحميد سرايا، ابن الفنانة. حضرتك مهندس؟ مهندس بجريدة الأهرام، مش كاتب صحفي. اوكي، مهندس وفي جريدة الأهرام؟ يعني مهندس. اوكي. وحضرتك ابن الفنانة نعيمة وصفي، وصديق طبعا للعائلة من سنوات طويلة. كمان الكاتب الصحفي أستاذ عبد الفتاح منصور. مساء الخير واهلا بحضرتك، مشرفينا. هبدأ مع حضرتك الأول دكتورة ميسة. يعني حضرتك يعني احنا بقالنا فترة طبعا احنا بنهتم جدا ان احنا نتكلم عن الفنانين اللي رحلوا عن عالمنا. طبعا منهم الفنانة طبعا أستاذة إحسان والدة حضرتك، لأن هي فعلا قدمت يعني العديد من الأعمال، فنانة قديرة فعلا، وليها كده طابع خاص. يعني احنا دايما لما بنشوفها في الأعمال بنحس ان هي فعلا في كل دور ما ينفعش ان حد يعمله غيرها. ولما تقدمت في السن وبدأت انها تقدم دور الأم بنحس فعلا انها الأم، يعني هي دي دور الأم، شكل الأم المصرية اللي قريبة من كل الأمهات في البيوت، يعني بنحس انها قريبة مننا جدا. عايزين نعرف الجانب الإنساني أكتر. يعني احنا عارفين الجانب الفني وبنشوفها على الشاشة عاملة ازاي، لكن الجانب الشخصي والأم كانت عاملة ازاي ده احنا ما نعرفوش. طبعا انتوا بتشوفوا جانب الام الحنون اللي اوقات بتبقى شريره، اوقات بتبقى طيبه. لا، بالنسبه لي مامي الله يرحمها كانت ام قويه، لها شخصيه، وكانت يعني حاطه ثقه عمياء فينا، وعلمتنا اهم حاجه انه العلم هو سلاح اي حد فينا. وكان في بيت شعر رائع الحقيقة، للأسف ما اعرفش اسم الشاعر، وعشنا بهذا السلوغان يعني الصدق في أقوالنا أقوالنا، والكذب في أفعالنا أفعالنا. لو حضرتك بصيتي البيت الشعر ده هتعرفي من هي إحسان القلعاوي الأم. إن الإنسان يكون صادق ومخلص في عمله، في دراسته، في تعاملاته الإنسانية. إنه أنا لا أعني شيء إلا لو اديت للآخرين، ده أهم حاجة. اديت علم، اديت فكر، صح. وهكذا. في الجانب الإنساني يعني هي عملتنا 3 عواميد، يعني 3 بنات. أهم حاجة ما كانش فيه بقى حتة الأم اللي تعيط ومعلش يا حبيبتي، نو قوية، مش زي ما طبعاً بتبان في الدراما. لا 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 لا. الجانب القوي كان أبوي الله يرحمه، السيناريست محمد أبو يوسف. يعني كان الطيبة وبالعقل وبشويش. أمي ممكن تبقى كانت من جواها متضايقة عشاني في حاجة، لكن قدامي تقول لي إيه في إيه، أنت قوية في حاجة، لازم يبقى في مشاكل ولازم يبقى في عرقلة لأشياء، بس أنت بعقلك وبذكائك تقدري تتخطيها. يعني كانت بس في نفس الوقت طبعا كانت حنينة جدا. أكيد طبعا. هل لأن عندها 3 بنات فده موضوع بيعمل لها مسؤولية أكتر؟ يعني لو كنتوا ولاد يمكن ما كانتش تبقى خايفة عليكم قوي وكانت تسيبكم أكتر؟ لا الحقيقة إحنا بالنسبة لها كنا كنز، لأن هي عندها أخ واحد، خالي محمود القلعاوي. طبعا. فما كانش عندها أخت بنت. يعني هي كانت بتعتبر مرات خالي الحقيقة هي أختها. فبالنسبة لها كان كنز إن عندها 3 بنات. وزي ما هي اتربت في جو وبيئة التعليم أهم حاجة والعمل عبادة، حبت إنها تزرع ده فينا. فدي كانت حاجة من الحاجات اللي بحترمها فيها، وفي نفس الوقت بشكرها كل يوم، سواء في عملي كعميدة جامعية أو أيام التدريس عليها.
دكتورة إيناس، طبعا حضرتك دكتورة في كلية إعلام ما شاء الله، يعني كلكم أخذين مناصب كلها فعلا يعني محترمة جدا. فواضح يعني إن فعلا والدتكم أستاذة إحسان إنها فعلا هي يعني مهتمة بالموضوع ده جدا، ما كانتش بس في أمهات هي بس عايزة بناتها يتجوزوا ويخلفوا خلاص، لكن هي واضح إن هي كانت مهتمة جدا إنكم تشتغلوا ويبقى لكم كارير وتنجحوا في حياتكم العملية. يعني مختلف تماما عن معظم الأمهات اللي بيفكروا بغير كده يعني. لا هو شوفي حضرتك، هو البيت كله انا في رايي انه كان مختلف. يعني حتى والدي الله يرحمه وهي يعني كانت الرؤيه مختلفه كتير جدا يمكن عن بيوت تانية. انا كنت لسه بتذكر انا واحد زمايلي اقول لهم انه انا فاكره كويس قوي في الابتدائيه مثلا انا ما جبتش مجموع ضخم ولا اي حاجه، جبت مجموع عادي جدا. فماما يعني كانت المساله دي بالنسبه لها يعني كانت مضايقاها جدا. فبابا قال لها في ايه؟ دي قرت الثلاثيه، في بنت عندها 11 سنه تقرا الثلاثيه؟ دي قرت الثلاثيه، مش مطلوب منها انها تجيب اكتر من كده. بس هي كانت تطلعاتها كبيره. يعني بيت بالنسبه له انه الناس بتقرا دراما روايات وبتقرا كذا، ده وبنحلل شخصيات، ده بالنسبه له برضو مكسب. واعتقد ان ده اللي خلانا كمان كتير يبقى عندنا قدره على ان يبقى عندنا افق واسع، واننا نشوف الدنيا بزاويه متسعه اكتر. صح. ومختلفه. يعني احنا كنا بنروح مسرح الطليعه كل عرض، احنا كنا ساكنين في باب اللوق ولازم نمشي للعتبه ونحضر مسرح الطليعه وبعدين نقعد نتناقش. دي مش قضيه بقى كتاب مدرسي وقضيه ان حد يبقى متفوق. انا طبعا يعني لما وصلت ثانوي تفوقت، بدات اتفوق بشكل كبير يعني، لكن قبليها أنا بالنسبة لي كانت فعلا الواحد يقعد يقرأ روايات وإنه يقعد ينزل يتفرج أو نتناقش حتى في سيناريو بيتكتب وماما تفضل تتناقش. يعني البيت كله فيه يعني ثقافة وفن واهتمام بالعلم، فيه اهتمام. واخده بالك الادب المسرحي، المسرح العالمي، مكتبه المسرح العالمي عندنا، واخده بالك ازاي المترجمه كلها. فده كله يعني ادى ثقل برضه للشخصيات بدون شك، وادانا فرصه اكتر ان احنا نتفوق في الدراسه. انا شخصيا عن نفسي لما كبرت، لان انا كنت طالبه متوسطه يمكن لحد اعداديه، وبعدين في ثانوي تفوقت جدا غير ميسه. وبالتالي هي ده ادانا يعني ميسه شاطره طول عمرها. ميسه طول عمرها كانت شاطره انا بشكل اساسي، لكن ده ادانا فعلا فرصه ان الواحد يبقى في افق واسع. اداني فرصه دلوقتي ان ازاي اتعامل مع الطلبه، ازاي اتعامل مع الناس. صح. دي مساله يعني انا في رايي ان ده مهم. وعلى فكره انتوا بتقدموا رساله مهمه قوي. يعني احنا دايما نسمع ان يقول ان معظم الشباب ما بيقروش او ما بيحبوش القرايه، او ان الثقافه يعني انعدمت بشكل كبير. فيعني يا بنلوم النظام القديم يا بنلوم التعليم، لكن انتوا نموذج اهو. انتوا عشتوا في نفس البلد دي بنفس التعليم بنفس كل حاجه، لكن انتوا اخترتوا، كان قدامكم الطريقين. كان ممكن بدل ما تروحوا مسارح الدوله او مسارح يعني محترمه وفيها فن بجد، كان ممكن تروحوا اعمال تانية تافهه. لكن انا اقصد ان الناس عندها كل حاجه في ايدها وهم بيختاروا، يا يبقوا مثقفين يا يبقوا جهله. يعني احنا عندنا كل يعني الاختيارات متاحه، لكن المهم احنا بنختار ايه. فما ينفعش ان احنا نلوم الزمن او نلوم كل حاجه حوالينا، لان احنا فعلا اللي بنختار كل حاجه، واحنا اللي بنعمل مستقبلنا، واحنا اللي يعني بايدنا احنا. انا طبعا متفقه مع حضرتك، بس عايزه اقول حاجه برضو ان في الستينات والسبعينات كانت الدوله بتدعم. بس قصدي مش لازم تبقى الشماعه الدوله دايما. لا يعني يا حبيبتي ان يبقى في مسرح. دلوقتي النت حضرتك ببلاش. عايزه اقول لحضرتك حاجه، دلوقتي احنا بنقول عشان الكتب غاليه. طب احنا دلوقتي النت ممكن تدخلي على مواقع الكتب ببلاش، ممكن تعملها داونلود من غير ما تدفعي فلوس. يعني قصدي اللي عايز حاجه هيلاقيها، مش لازم ان احنا نقعد. لا وانا برضو عندي ثقه في الشباب بشكل كبير جدا، لانه يعني محكى القلعه حضرتك تعالي اتفرجي عليه. أيوة شكله ايه. أيوة. الكتب عندنا النسبه زادت، استاذ عبد الفتاح عارف كده. الكتب يعني مش الجرايد. انا معاكي الجرايد دلوقتي النت اكتر بيتعرضوا لها، لكن الكتب والروايات بدات، وحفلات التوقيع تعالي حضرتك تتفرجي عليها. يعني فعلا انا متفائله بالشباب. مهتم الشباب دلوقتي لا يعني عارفه انا حاسه ان الكيرف
يمكن من يطلع اول ما الثوره بدا الكيرف يطلع، وبدات حاله ابداعيه يعني تنتشر في بدات البلد. الحاله الابداعيه، وبدا ان الشباب عنده استعداد ان هو يبتدي يرجع تاني طب يا رب يقرا يا ريت روايات. يعني. اتمنى يعني ده يعني شيء مهم جدا. اكيد الدكتوره لمسه الحكايه دي اكيد طبعا، لانها دراستها في استاذه الجامعه كليه اعلام وبتحتك بطلبه كتير. صح. هي الحاله الابداعيه أكيد. فعلا منتشره في البلد اليومين دول، والواحد متفائل فعلا بالشباب. يعني رغم ان انا سني مش كبير قوي، يعني انتمي برضو للشباب، انا سني 50 سنه، لكن انا شايف فعلا ان الحاله الابداعيه منتشره دلوقتي في البلد، وان في شباب في منتهى الرقي في فكره وفي تحضره. ما ايه حضرتك الكميات اللي بنشوفها من الشباب اللي بيروحوا والله يشوفوا لكل افلام قاعده شواذ يا غريبه استاذ. ده دول كتير قوي. لا هو يعني احنا يعني لان الضوء بيبقى مسلط عليهم، آه. واحنا للاسف احنا دايما بنبص للنصف الكوب الفاضي يعني. لكن لو نظرنا للنصف الكوب المليان هنلاقي ان فعلا المجتمع فيه نماذج مشرفه جدا من الشباب، ونماذج رائعه في التفكير والتحضر، وفي نماذج بس من الظاهر زي ما حضرتك الباحثين. قلت احنا للاسف معظم البرامج بتسلط على السلبيات. أيوة. ما وده بتركزش للأسف. على النماذج الايجابيه، فاحنا بقينا شايفين اكن المجتمع كله أيوة. سلبي. تمام. مع ان زي ما حضرتك بتقول في نماذج يعني لا في محترمة، نماذج رائعه ومحترمه بس احنا ما من الشباب. بنركزش عليهم تمام. للاسف. صح. وده عيب في الاعلام يعني. ده حقيقي، صح. انا بس بعيب ده حتى للاعلام. في الإعلام الدولي، يعني حتى في أمريكا حضرتك أول ما بتفتح النشرة أول الأخبار كلها السلبيات والمشاكل. السلبيات. هو الاعلام دايما مين قتل بيبحث عن مين، مين الشو، عمل إيه، مين بيبحث كده. عن الشو والفرقعه والكلام ده. لكن انا يعني بس اكيد برضو يعني في المقابل في برامج تانية برضو بتقدر العلماء وبتقدر المبدعين ده أكيد، بس والفنانين. حضرتك بس برضو قليلين مش بس. قنوات اللي هي الناس بتشوفها بصورة دائمة يعني. لازم يبقى أنا عندي وعي إن أشوف القناة ديت. فهي عملية اختيار زي ما حضرتك قلتي يعني. برضو احنا بنختار من اللي حوالينا. بنختار صح. حتى لو مثلا بنقول ده جيل الفيسبوك او التويتر او كده. ما هو برضو في اختيارات. انا في رايي ان صح. انا من النوع اللي بشوف النص المليان، ان الفيسبوك كسوشيال ميديا عمل شغل جامد قوي في انه وعى الناس بحاجات حتى ثقافيه. ليه؟ لانه مثلا حد بيكتب تعليق فحد التاني بيسأله ايه جواه. هو ده، فبيقول له روح اقرا كذا، او يديله لينك للكتاب او للمقاله ديت. فدي حاجه كويسه هي يعني، وسيله وكل واحد بيستغلها وسيله، حسب بس هي هو عايز اختيار منها إيه. هستغلها صح. في ايه. صح. زي والحراك أي حاجة. الثقافي فعلا اللي عمله المواقع التواصل الاجتماعي عملت حراك ثقافي في المجتمع، فخلت فعلا الشباب بيتفاعل مع بعضه. يعني انا ممكن اخش على الفيسبوك فاشوف مجموعه من الاصدقاء بيناقشوا قضيه معينه، قد اكون انا غير منشغل بهذه القضيه في تلك لكن الفتره هم الزمنيه، لكن هم تاخد بيبتدوا بالك. يحركوا عندي الفكر والثقافه والوعي، فببتدي اخش واعلق واشارك وابحث احيانا لما بلاقي الموضوع فعلا يستحق ان انا ابحث عنه. فده حراك ثقافي مطلوب في المجتمع، ده وده أكيد. من الحاجات الجميله اللي زرعتها في الشباب اللي هي مواقع التواصل الاجتماعي، واللي زرعتها التقدم التكنولوجي اللي حصل في المجتمع. يعني احنا كنا زمان احنا ما كناش بنلاقي الكلام ده، يعني احنا كان كبرنا نروح الكتاب واللي كان يجيب قصه قصيره يقراها ومجله للاطفال والكلام ده. يعني ميكي ماوس تربينا عليها، أيوة وتربينا صح. على ماما نجوى في التلفزيون، وبرنامج الحدوته وكلمتين وبس، وكنا بنستيقظ كل يوم على كلمتين وبس في التلفزيون. بس كانت نسبه الثقافه كانت عاليه جدا كانت يعني. عاليه في وقتها. لكن لو جيتي تقارنيها دلوقتي لا، ما طبعا الزمن اختلف. أكيد. والتقدم التكنولوجي جعل الحراك الثقافي اكثر في المجتمع. يعني مش هتقارني زمان بدلوقتي يعني. صح. خلينا بس نرجع لموضوعنا، الفنانه احسان القلعاوي. وحضرتك قلت لي يا استاذ عمر انك كنت صديق لبناتها من زمان جدا، لان والدتك كمان طبعا استاذه نعيمه وصفي كانت صديقه ليها كمان، فبحكم الصداقه بين الامهات انتوا بقيتوا اصدقاء. تربينا سوا يعني. هي ميسة انا وهي اخوات في الرضاعه. بس انا عايز اقول حاجه على اتفضل. كلام ميسة بقى. طبعا ايناس وميسة ومنال احنا متربيين سوا انا واخواتي. لكن طبعا كنت قريب جدا من ميسة، نفس السن ونفس المدرسه وكل حاجه. انت شفت هي بتتكلم اتزان ازاي، وشفت الشخصيه الجميله دي، وهي كده فعلا دلوقتي. هي طول عمرها هذا كده؟ الشخص. لا طبعا، ده اللي انا بقى عايز اقوله. فعلا؟ دي واحده في منتهى الشقاوه. لا والله. دي واحده كارثه. يعني بلاش على الهوا يا استاذ التغير ده. لا that's true، التغير that's ده. true فعلا that's true صح. طبعا، that's fully true. التغير ده بقى نتيجه بقى يعني هم الطلبه اللي عملوا كده. لا الحقيقه تدخل الامهات يعني. اتجاهاتها عمر يحكي لك إيه واقعة السبب؟ ثانوية عامة، ولما طلعت النتيجة واحنا اتنين جبنا نفس المجموع، كان مجموع كبير، وقلنا لهم عايزين نروح معهد السينما. طبعا اتفضل. حصل ايه بقى؟ اترفض تماما.
طبعا الفكره اترفضت. طب ليه غريبه مع ان هم هي انا فاكر امي قالت لي حاجه يعني لحد دلوقتي مش قادر انساها. قالت لي بص يا امي، يا اما تبقى سوبر ستار يا اما مش هينفع. كان اياميها، كان دلوقتي طبعا اي حد كنت هتبقى سوبر ستار يعني ليه لا يعني. ما هو بقى هي دي الفكره، ان انت هل انت واثق، هل انت هتقدر، هل انت عندك القدره. ما هو يعني اصل الفن برضو يعني ما هو ما حدش بيقدر يتوقع هو هيحقق ايه، زي اي مجال انت بتدخل فيه وبتجرب. يعني يمكن الفرق السين كان زمان، يعني هو زمان لما احنا كنا في المدرسه مثلا كان ابن الفنانه فلانه وابن دول يعني يشار لهم بالبنان طول الوقت. دايما مختلفين دايما. دلوقتي نص الشعب ولاد فنانين، دلوقتي نص الشعب لعيبه كوره، دلوقتي نص. فيعني زمان النظره اختلفت يعني. طبعا يعني والاجواء اختلفت. يعني انا فاكره في الموقف دوت، هو كان موقف كوميدي الحقيقه، لان احنا كنا ساكنين في الدور التاسع وانا وعمر وقفنا على السور بتاع البلكونه وقلنا لهم يعني نخش المعهد يا نرمي نفسنا. فطبعا الاثنين بصوا لنا كده وضحكوا وقالوا جو هاد يلا احنا عندنا غيركم. طبعا يعني ايه، فكان استحاله. بس كان وجهه نظر امي مثلا وبابايا الحقيقه انه زمان الوضع كان مختلف. في الوضع ساعتها كان اخر السبعينات. قال الجو نفسه ما بقاش ده سيم، يعني مش هو وفي مش نفس الوقت يعني ولا يقصد بايه مش عن علم. يعني امي اصلا خريجه اداب فرنساوي، يعني من الشخصيات اللي دخلت كليتين في وقت واحد. فكان وخالي نفس الحكايه خريج كليه حقوق. أيوة. فكانوا من الشخصيات اللي اتعلم الاول علم يفيدك ممكن بعد كده هوت في اللي انت عايز تعمله. فدي كانت وجهه نظرها، وده اللي خلاني اخش اداب انجليزي علشان حاجه ريليتد شويه يعني ليها علاقه. درستي اكيد شكسبير وكل الروايات. طبعا شكسبير والنوفلز وكده هوت. وبعدين كنت بحب اشتغل مع بابايا لان بابايا كان ليه مكتبه، هو كان سيناريست، فكنت احب قوي اقرا. خريج اداب انجليزي برضه. ده كمان غصب عنكم لان العيله كلها الاب والام فنانين، فانتوا لازم غصب عنكم يعني هتحبوا الفن، يا هتحبوه كمشاهده يا هتحبوه ان انتوا تمارسوه فعلا، يعني ده طبيعي. طبعا هو الجو العام بتاع البيت اكيد بيأثر طبعا. بس برضو العلم كان اهم حاجه اكيد طبعا بالنسبه للاب او الام، لان هما او الاثنين بيحبوا العلم برضو. صح. نعيمه وصفي. اكيد. احنا دلوقتي هنشوف مع بعض فيلم تسجيلي مجمعين فيه مجموعه من الاعمال اللي قدمتها استاذه احسان القلعاوي. تعالوا نشوفه مع بعض ونرجع مره ثانيه. إحسان عبد الحليم القلعاوي ولدت في 6 أبريل عام 1932، وخلال فترة عملها كانت تلقب بأم الطيبين. تزوجت أولاً من محمد أبو يوسف، أحد أهم كتاب السيناريو في مصر في الخمسينيات والستينيات من القرن الماضي، الذي تعرفت عليه أثناء عملها في الإذاعة، وأنجبت منه 3 بنات. أيوة صحيح يا ماما، أنا كنت بشوف صور حضرته في الجرايد. تنتمي الفنانة إحسان القلعاوي لعائلة فنية، فوالدها هو الفنان عبد الحليم القلعاوي، وشقيقها هو الفنان الكوميدي محمود القلعاوي. حصلت إحسان القلعاوي على ليسانس الآداب قسم اللغة الفرنسية، والتحقت بالدراسة المسائية لمعهد التمثيل، وهو ما يعتبر البداية الحقيقية لما كانت تحلم به دائما، وهو الدخول إلى مجال التمثيل، وبدأته بالإذاعة. كان أشهر أعمالها الإذاعية شخصية عزيزة في المسلسل الشهير عائلة مرزوق أفندي. قدمت إحسان القلعاوي نحو 730 عملاً فنياً، كما شاركت في بطولة أكثر من 50 فيلماً، منها فيلم كل هذا الحب، وفيلم السمان والخريف مع العملاق محمود مرسي. تعرفي لو حصلت أزمة تموين في راس البر هتكون انت السبب. هو فين الأكل ده يا حسرة؟ طب ده أنا لو كنت زي الأول كنت وريتك الأكل اللي على أصول، إنما يا خسارة عاملة رجيم.
أرجعت الفنانة إحسان القلعاوي الفضل في خطواتها الأولى في عالم الفن إلى الراحلة أمينة رزق التي ساعدتها وقدمتها للمخرج الراحل نبيل الألفي الذي أتاح لها أول الفرص في عالم السينما. وكانت إحسان القلعاوي تتوقف طويلاً أمام الراحلة نعيمة وصفي وتعتبر نفسها امتداداً لها. تألقت الفنانة إحسان القلعاوي وبشكل عام في العديد من العروض على خشبة المسرح القومي ومسرح القطاع الخاص. وفي الدراما التلفزيونية شاركت إحسان القلعاوي في أعمال منذ بداية إنتاج التلفزيون المصري للدراما، منها مسلسل القط الأسود وهارب من الأيام. العور كلمني في التليفون وقال لي إن القط عايز يقابلني. كده؟ معال امتى؟ الليلة الساعة 8 أروح. كما قدمت إحسان القلعاوي عدداً من المسلسلات الرائعة على مدار الستينيات وحتى آخر الأوقات في حياتها. الحوض عندك هناك، المحبس تلاقيه تحت، افتحي المحبس اللي تحت الحوض عشان الحنفية بتنقط. وهتغسلي وشك بالصابون بتاعنا ولا انت بقى موسوسة وجايبة صابونتك معاكي؟ برعت الفنانة إحسان القلعاوي في أداء دور الأم في السينما والمسرح وفي الدراما التلفزيونية، وشاركت من خلال تلك الأدوار في العديد من الأعمال الفنية التي تباينت في حجم الدور، ولكن حضورها الفني كان بصمة واضحة بمصداقيتها وطبيعتها. وبدا هذا في العديد من الأعمال، منها فيلم رحلة حب وليلة سقوط بغداد، وفي مسلسل هوانم جاردن سيتي ومن الذي لا يحب فاطمة، وحتى آخر أعمالها عام 2008 في مسلسل هيمة أيام الضحك والدموع. توفيت إحسان القلعاوي في 31 من ديسمبر عام 2008 بالولايات المتحدة عن عمر يناهز 77 عاماً بعد صراع مع المرض. رجعنا مرة تانية. يعني أنا لما بشوف كل الأعمال اللي قدمتها أنا بستغرب يعني قوة الشخصية إنها تتحكم في 3 بنات إنكم ما تمثلوش وهي بتحب الفن. يعني في التقرير سمعنا إنها مقدمة حوالي 700 عمل ولغاية آخر حياتها وهي بتمثل. فقوة الشخصية إنها إزاي تفصل إنها أنا همثل وأنا بحب الفن لكن أولادها لأ. إزاي التوازن ده؟ يعني حضرتك يعني قولي لنا إزاي قدرت إنها تعمل الفصل ده؟ لا هي بصي هي عمرها زي ما ميسة كانت بتقول، يعني عمرها ما كان عندها يعني حدة في إنها تمنع، هي بس كانت يعني بتوجه. وزي ما قالت ميسة إنه طب إحنا هنبتدي الأول بإننا ندرس وبعدين بعد ما تخلصوا الجامعة لا بعد ما تخلصوا الجامعة خدوا قراركم. فاللي حصل إن إحنا لما خلصنا الجامعة كلنا إحنا الاثنين تعيننا معيدات وكملنا في الكارير. وأنا حسيت إن أنا ما بعدتش. انا يعني يمكن ميسة وهي صغيره كانت بتمثل في المدرسه وكده، لكن انا ما كنتش. انا كنت اكتر بقرا وكنت بقعد اكتب مثلا تريتمنت مع بابا الله يرحمه في السيناريو وكده. وبالتالي اما حسيت اني دخلت صحافه حسيت ان انا ما بعدتش، يعني ما بعدتش خالص عن المجال وما الى ذلك. وبالتالي يعني احنا اتنين ما حسيناش ان احنا بعدنا قوي عن مساله لكن ما فكرتيش في موضوع الكتابه او التاليف وما الى ذلك. يعني يمكن الصحافه لان طبعا في الواحد في الاول بيبقى متحمس قوي. فكنت ببقى في الكليه واشتغلت شويه في القسم الخارجي في الاهرام وبعدين بعد كده اشتغلت في سيدتي، فده اخذ وقت. يعني طبعا الواحد اشتغل حاجتين مع بعض في الاول خد مني وقت. فما يعني انا كنت فعلا اتمنى ان انا اكمل في قضيه في السيناريو وكده، بس للاسف الصحافه خدت من وقتي في الاول وبعدين بعد كده بقى كارير الجامعه هي الدراسه الاكاديميه عاده بتاخذ الانسان اكيد طبعا يتجه بس العمل الاكاديمي برضه فن طبعا لانه اداء. يعني ممكن ان الانسان يبقى عنده كل الثقافه والمعلومات المطلوبه اللي تمكنه من انه يكون دكتور او كده، لكن ممكن طريقه
العرض ايوه صح. تختلف. ايوه فلما يبقى في اتقان في الاداء وتواصل مع الطلبه، دي مش اي حد، دي ملكه، مش اي حد يقدر ده حقيقي صح. ايوه يعمل فعلا صح الحقيقه. طيب انا عايزه اعرف برضو من حضرتك كنت برضو صديق وكنت بتعرف بشكل جيد جدا استاذ احسان القلعاوي. هل هي كانت على علاقه يعني وطيده برضو نقدر نقول بالصحافه، وكانت من نوع الفنانات اللي تحب دايما ان اخبارها تبقى الصحافه عارفاها، وكانت من النوع ده، ولا هي كانت اكتر يعني لو ما عندها شغل هي بيتوتيه؟ يعني هي كانت عامله ازاي؟ لا، هي ككل الفنانين الفنانين والفنانات المحترمات ما كانوش بيسعوا للصحافه ولا الاذاعه والتلفزيون، وكانت من الشخصيات اللي بتترك عملها تتكلم عنها. بالظبط. وبعدين احنا لو بصينا لتاريخ الاستاذه احسان، ده تاريخ حافل. انا يعني ينظر ان يوجد في الوسط الفني لما واحده تتوفى وهي سايبه 730 عمل، منهم 430 عمل اذاعي وتلفزيوني و300 تلفزيوني ومسرح وسينما و300 عمل اذاعي. ده رصيد مش ممكن اي فنان يسيبه. وللاسف هي انا شايف انها ما خدتش حقها من التكريم من الدوله. يمكن هي اتكرمت 3 مرات من وزاره الاعلام، واتكرمت مره من مهرجان الاذاعه المصريه، اتكرمت مره خدت احسن جائزه احسن ممثله، وكان ليها ممثله عربيه قبل وفاتها على طول، يعني بوقت قصير. كان في سنه 2007 قبل وفاتها بسنه تقريبا. فهي رحله عطائها الممتده. هي مواليد 32 ودخلت العمل الاذاعي والمسرحي والتلفزيوني من سنة 54 قبل التلفزيون ما يبدأ. أيوة صح. فهي تعتبر من رواد العمل الإذاعي والتلفزيوني والمسرحي. وبعدين لو بصينا لأعمالها اللي هي قامت بيها، هنلاقي التنوع الهائل، ما سابتش مجال إلا ودخلته. صح. يعني عملت أعمال إذاعية محترمة، عملت أعمال مسرحية محترمة، والسينما يمكن سينما قليلة بس هي السينمائية بقى أنا ليا تساؤل، ويمكن تجيبني عليه الدكتورة إيناس والدكتورة ميسة. اتفضل. أنا مستغرب إزاي يكون في البيت سيناريست وكاتب سينمائي لا تعمل معه زوجته. أنا يمكن شايف ده صحيح. ببعد آخر، يمكن أنا شايف إنهم كانوا بيحاولوا يبعتوا رسالة للجيل الموجود دلوقتي بعدم المحسوبية وعدم الوساطة ده كان جزء من وعدم الشلالية المنتشر حاليا في الوسط الفني دلوقتي. بالظبط. أنا شايف إن هم من خلال التواجد الاثنين في بيت واحد وما كانوش يسعوا ان هم يعملوا مع بعض، كانوا بيبعتوا بالرساله دي ان لا شلاليه في الوسط الفني ولا وساطه في الوسط الفني، بل يتحكم فيك كشخص كفنان، تتحكم فيك موهبتك، قدراتك الابداعيه على تقديم الشخصيات التي تقوم بها سواء مسرح او سينما او تلفزيون. طب يعني نعرف بقى من بنات والله هو استاذ احسان هي نعرف القصه. هو سر انا عايز اعرفه.